واقع اخويا وليت واعل مع ديك بنت عمي. شريت لها السوتيامات، شريت لها الكراسن، شريت لها الشورطات، شريت لها البيلات، شريت لها الجاكيطات، خديت لها تليفون، وفي الاخر اخويا خوات بيا ومشات عند واحد اخر. واش انا ماشي راجل؟ واش انا ما نستاهلش؟ من 2019 وانت كتكذبي عليا، وليتي دابا خديتي واحد اخر. محشوماش عليك اختي. وانا دابا كانت موعدك بالزواج؟ كانت موعداني بالزواج، ومرارا وتكرارا كنقول لك هي كانت موعداني بالزواج، ولكن خلاتني اخويا ومشات لواحد اخر. محشوماش عليك بنت عمي. واش انا ماشي راجل؟ انا ولد بلادك، وليت دابا خاوي البلاد على قبلك، وليتي كتصايفط. تبغيها؟ وكنبغيها، ولات كتصايفط ليا خوتها وخواتاتها، كتقول لي قول لي بعد مني، وراجلك اختي راه ما غيكملش معاك المسيرة بهذا الشيء اللي درتي ليا انايا، ولا ما غتكمل معاك المسيرة. بنت عمي خليتيني دابا وحداني، من نهار عقلت عليك وانا كنبغيك، وليتي دابا خديتي واحد اخر، ما كتستاهليش اختي. محشومات عليك اختي. واش علاش ما شفتش بنت الناس اخرى وتزوجها؟ ايوا كما قالوا الحب كما كيقولوا بقى فيك الحال، وبقى فيا الحال ووعداتنا اخويا، وكنت انا ما خويتش بها، وداك الشيء اللي درت معاها من التليفونات، من كما قلنا اللبس الى اخره، باش ندي لك انا هاد المعدات كاملين، وتمشي تبدليني انا بواحد اخر ما يستاهلش. والله يهديك اختي، راه مازال غادي نهود للبلاد وغنتاخذ معاك الاجراءات بانك انت تخليتي عليا ونصبتي عليا. بنت عمي كنضرب مسافات طويلة من البلاد ديال اكادير، 550 كيلومتر. هي كاينه في اكادير؟ هي في اكادير، المنطقة ديال ايموزكاون، المنطقة الجبلية في ايموزكاون، هذيك المنطقة اللي كنت انا وياك كنلعبوا حنا باقيين صغار، وحنا كنت نيت ساكن بوسكوره كنعاود نهود البلاد، باقا انت صغيرة. ملي انا كنهبط من كازا كنمشي نشوفك، اما هذاك لا علاقة لك معاه، مشيتي انا بدلتيني بواحد اخر ما يستاهلش. بنت عمي محشوماش عليك.